عسلامة، مرحبا بكم في حلقة جديدة من ما بنك يا بلادي. اليوم باش نعملوا حكاية سهلة، باش نبدلوا شوية من السالي، باش نعملوا حكاية سكري تجي في البتي ديجني، تجي في الغوتي، تجي حتى في السحور كان باش تسحروا بيه. باش نعملوا بان كيك. شنو هما لي بان كيك؟ لي بان كيك سي دي كريب امريكان. ما نعملوهمش ياسر في تونس وفي اوروبا، يعملوهم اكثر لي امريكان في شيرة الكندا. Sans trop attendre, باش نشوفوا شنو هما لي زانغريديون. دونك عندنا الحليب، عندنا 3 عظمات، عندنا ساشي دو لوفور شيميك، عندنا 175 غرام دو فارين، عندنا شويه سكر، عندنا شويه كانيل قرفه، عندنا شويه بيبيت دو شوكولا، شويه زبده للقليان، والسيرو هذايا اللي تراو فيه السيرو هذايا سي دو سيرو ديرابل. سيرو ديرابل جاي سبيسيالمون من كندا، ما نلقاوش ياسر في تونس، غالي شويه، تلقاوه كوميم سي فو فولي اشتي سا تلقاوه في لي غروند سيرفاس. سينو كان عندكم عباد ولا دلا فامي يعيشوا في كندا كيما ياسر توانسه يعيشوا في كندا، تنجموا تقولوا لهم معناتها يجيبوا معاهم شويه سيرو ديرابل ما يقلقش. دونك نبداو تو سويت باش نعملوا يا دو بارتي، باش نعملوا نوتر بارتي اللي فيها معناتها تو سكي اعظم فارينه ولوفور شيميك والحليب، باش نعملوا نوتر بات ا بان كيك، وبعد اون فا لا غارنير، نجموا اون لا غارني تنشوفوا بعد كيفاش بالبيبيت دو شوكولا، وبعد في الاخر نحطوا فوق البان كيك دو سيرو ديرابل، خاطر معروف بالكدا لي بان كيك لازمهم دو سيرو ديرابل، معناتها لو سيرو ديرابل يبنن على الاخر لي بان كيك. دونك نبداو تو سويت. الوغ ناخذوا ان بول، حاجه باش نباسيو بها الفارينه. علاش؟ على خاطر الفارينه معناتها نفسوها شويه، خاطر تبدا مرات قديمه ولا حاجه، باش ريتو كي مثلا تعملوا دي بات كريب ولا دي بات، حتى كي تعملوا بيشاميل تحسوا مثلا فما دي غرومو نسميو كلي بول دير كي تبدا مكعبره في وسط البات، هيكيا مش معناتها ماهيش باهيه، سي با ايجينيك و تنجم معناتها تقلق حتى المعده معناتها بعد، فهمت؟ دونك عملنا خذينا الفارينه زاده كيف كيف، انا جو بريفير لي لوفور شيميك، اون لا باس زاده تعرش عليها، الزوز يتخلطوا دونك يولي ان ميلونج هوموجين ما بين الفارينه واللوفور شيميك. نحطوا شويه ملح للبات، دونك اون بتيت بانسيه ما تكثروش ياسر، وشويه قرفه الكانيل زاده اون بتيت بانسيه. علاش القرفه؟ تنجموا زاده ما تحطوش القرفه، كان في الدار ما تحبوش القرفه ما تحطوش القرفه، دونك خاطر القرفه فما عباد يحبوها وفما عباد ما يحبوهاش، دونك انا جادور القرفه، جادور لا كانيل، دونك جو مي ان بو دو كانيل كيما تشوفوا، ما تحطوش ياسر، تنجموا زاده تحطوا شويه مي مش ياسر باش هكا ما يوليش الجو نتاعها ياسر قرفه، والناس الكل يوليو يحبوها وياكلوها، حتى عباد يقول لك ما يفيقش بها جمله القرفه، فهمت؟ حتى اللي ما يحبهاش كيما تقولوش ما فيهاش قرفه ياكلها. فوالا دونك هذه البارتي الاولى نتاعنا. دونك لهنا تعملوا ان بتي بوي، دونك نكملوا البوي وتوا نتعداو ديريكت للميلونج الثاني اللي فيه حليب 3 عظمات. دونك تشوفوا تاخذوا ان بتي بول في الدار، تاخذوا العظمه الاولى، العظمه الثانيه، واخر عظمه. كملتوا من العظم، تاخذوا الفوي نتاعكم، ما تستحقوش ماكينه لهنايا، دونك 3 عظمات فيسا ما تستحقش فريمون ماكينه. دونك تركض مليح العظم، ديما نحبوا لو ميلونج يقعد هوموجين، معناتها من غير ما تركضوا ياسر العظم، ما حشناش باش نركضوه ياسر، دونك جوست يولي لو ميلونج هوموجين، ما عادش فما كعبات العظم يظهروا. ديريكت نحطوا مغرفتين سكر سامحوني. دونك ناخذوا السكر وناخذوا مغرفه
فوالا مغرفة هكا باهي. والمغرفة الثانية تجموا ما تحطوش السكر، اما تنفسر لكم في الاخر وقتاش ما تحطوش السكر. دونك كيف لو ميلونج ولا هوموجين ما عادش راهو السكر. لهنا ناخذوا الكاس حليب، بون الكاس هذايا قد فيه 20 سنتيلتر دو لي، دونك انتم حاجتكم زاده 20 سنتيلتر دو لي او 200 غرام. كان عندكم مثلا تحبوا عندكم الميزان الكتريك ولا ميزان المانيوال، تاخذوا 200 غرام دو لي، ça fait 20 سنتيلتر دو لي. فوالا لو ميلونج ولا هوموجين. دونك لهنا حضرنا البوي باش ناخذوا دونك البوي نتاعنا اللي حاضر ديجا، وباش نصبوا فيه لو ميلونج حليب سكر وعظم. ريتو كيف يجي. فوالا كملنا من الحليب والسكر والعظم. الوغ لهنا قعدت لنا اون ديرنيير ايتاب. شنو هي لا ديرنيير ايتاب؟ باش نحطوا شويه زيت. الوغ زيت قداش؟ تحطوا ابوبري 3 مغارف اسوب دويل. زيت تورنسول، خير زيت تورنسول. انا نستعمل زيت تورنسول، تحبوا جربوا بالزيت مايس، تنجموا تحطوا زاده زيت مايس. انا جو بريفير لويل دو تورنسول، سي دي بريفيرونس كيما نتوما تحبوا مثلا ويل دو مايس ولا اي ويل. دونك مغرفتين اي 3 كويير. نسكروا الدبوزه نتاعنا. الوغ لهنا البات نتاعنا ما عادش فيها حتى شيء، جوست باش ناخذوا الفوي باش ندوروا تشوف باش تعطي اون فورم ان بو باتوز. ونعطيكم كالكو استيوس باش تعرفوا اسكو البات نتاعكم نجحت ولا ما نجحتش. حاجه اخرى، العباد كي يعملوا لي بانكيك ولا اللي تعملوا دي باتا كريب ولا دي باد جينيرالمون يخليوها تخمر شويه نص ساعه، لو طون معناتها تخمر شويه البات وتحضرها. دون سو كالا في الغوسيت هذيا سكي بيان سكي اوريجينال سي كو سي فريمون انستانتاني، معناتها تحضر لي زانغريديون تاعك تحط دور ديريكت تبدا البانكيك. تنجم ديريكت تبداها، تنجم تخليها وتنجم ديريكت تبداها ان ساشون كو الباتا بانكيك اكثريه ما تقعدش اكثر من 24 اور، معناتها من غدوه تستعملوها اليوم غدوه الصباح تشوفوا معناتها كيفاش بعد باش نتحصلوا على الريزولتا يبدا ان بو il gonfle معناتها لا بات ا بانكيك elle gonfle شويه، elle va prendre du volume. on verra كي تخلوها 24 اور ما تلقاهاش مرات معناتها اون تكستور كيما نحبوها احنا. دونك سانس اتوندر نبداو نعملوا نوتر بات. تاخذ الفوي ou ancrer la pâte. كيف توقفوا كي تلقاو la pâte homogène. فوالا تحسوها البات لا هي ليكيد ولا هي جامده، كي تطلعوا باش تحسوها الاستيك. ديتو لهنا تعرفوا البات نتاعكم ديجا باش تنجح. وزيدوا فما ان بتي ديتاي لهنا تلقاوها مكعبره معناتها فما كعبر صغار نتاع الهواء هاكا معناتها لا بات ريسبير. دونك هذيا سي اون اي سور دافوار ريوسي لا بات. فهمتوا تشوفوا بعد الكعابر هذوما معناتها باش يظهروا في البات كي باش تطيب. اي سا سرا اون استيوس زاده بور سافوار وقتاش روتورني لا بات. فوالا البات نتاعنا حضرت سي بون. قعدت لنا اون سول ايتاب. دونك اون انليف لي ماش حشنا بيه. قعدت لنا اون سول ايتاب اللي هو الغاز باش نبداو نطيبوا لي بانكيك نتاعنا. ناخذوا اون بتيت بوال. الوغ كيف زاد في لي بانكيك تنجموا تعملوا لي كيما تحبوا، تعملوهم صغار تعملوهم كبار، تعملوهم كبار على الاخر، تعملوهم حاجه صغيره في لي بوال الصغار، تنجموا سانز اوكان بروبليم. وتشوفوا
مش كيما الباتا كريب. نحضروا نوتر بتيت لوش. نبداو نشعلوا الغاز نتاعنا. ناخذوا ان بتي غاز. فوالا. لاحظتوا ما حطيناش الزبده في البات خاطر باش نحطوها ان فيت في الغاز او فور ا ميزور تاخذوا ان بوبري 50 غرام ما يقلقش بشويه بشويه كل ما تعمل كعبه بانكيك تحط ان بو دو بور دونك تحط ان بو دو بور في البات في البوال فوالا تخليو البوال تسخن ولهنا فما تكنيك في الباتا كريب كي تعملوا الكريب ديما تحاولوا تحطوها في البوال كامله باش تاخذ الفورمه. لهنا الباتا بانكيك تاخذ فورمتها وحدها معناتها ما حاجتكش باش تعمل حتى جيست. تاخذ اللوش نتاعك فوالا تاخذ اللوش وتصبها تو سامبلومون على البات على البوال سامحوني. ريتو كيفاش تتحل وحدها البات ان فيت باش تتحل وحدها باش تاخذ فورمتها وحدها سي تو تقعدوا تستناو. الوغ لا بات ان بانكيك تيب فيسا فيسا معناتها ا 2 مينوت 3 مينوت ساي تيب توت نفسر لكم زاده كيفاش تعرفوا اسكو اللوطه طاب ولا. ناخذوا notre petite spatule plastique باش تعاوننا pour retourner la pâte. شوفوا مش ثبتوا لهنا à partir de 2 minutes فما كعابر صغار باش يبداو يخرجوا et c'est ce qu'on veut معناتها مادام خرجوا الكعابر هذوما البات نتاعنا elle est réussite. alors ريتو كيفاش ولات كلها كعبه لهنا تاخذوها تو سامبلومون تلقاوها سي بون تنجموا تاخذوها بسهوله وتدوروا. شوفوا محلاها الكولوراسيون كيف تجي. فوالا عملنا لي بانكيك باش نوريكم. شوفوا محلاها التكستور كيف تجي معناتها الكولور ان بو جوناتر. شوفوا زاده التكستور معناتها لا ديفيرونس تجي اكثر معناتها فولومينوز. علاش؟ على خاطر حطينا اللوفور شيميك سكي لا ديفيرونس معناتها انتر لا بات ا كريب ولا بات ا بانكيك. فوالا وخليت لكم باش نعمل لكم ان اوتر بانكيك اما سبيسيال فيه بتيت استوس باش تشوفوها توا. باش تقولوا لي نحبوا نعملوا بانكيك مثلا بالشوكولا في وسطه كيفاش نعملوا؟ سهله العمليه. ناخذوا الزبده ذوب ما يقلقش راهو كي تحطوا البات نتاع البانكيك في وسط كعبه الزبده ما تقلقش جمله. دوك تاخذوا البات فوالا ما تقلقوش زادا كانت تتحل لكم شويه على جنب وكل. هيك علاش كي قلت لكم كان عندكم دي بوال صغار يجيو قد البات ما تجيكم مدوره طياره. دوك انا تو نعمل فيها في بواله كبيره خاطر نجموا نعملوها في بواله في كريبيير في اي حاجه. المهم ما تحركوش البات في بواله صغيره تاخذ فورمتها فيسا فيسا وما تقلقش. لهنا الوغ باش ناخذوا لي بيبيت دو شوكولا. لاستوس هي مادام البات اللوطه قاعده تطيب الفوقانيه مش قاعده تطيب دونك لهنا فيكو تاخذ ان بو دو فوليوم البات نجموا ناخذوا لي بيبيت دو شوكولا دونك ونحطوهم في البات. شوفهم كيفاش باش يغرقوا معناتها بشويه بشويه باش يغرقوا في وسط البات.
استناو شويه استناو الكعب يخرجوا دوك ديما افو دو كيما قلت لكم خاطر البات تتحرق فيسا دوك فو فيغ اتونسيون انا لهنا كنثبتوا معناتها حطيت ان بو بلوس دو بات باش نوريكم معناتها تجي حتى شويه ياسر و ان بو بلوس خاطر باش تجيني اكثر فولومينوز دونك نجم ندخل فيها من الشوكولاته من غير ما نتقلق. الوغ كي تحسوها بدات معناتها تعمل لي ترو يفو لا روتورني دونك تعملوا هكا تجيو اي تقلبوها دونك نذكركم لي بانكيك يتعملوا حليب عظم سكر كله مع بعضه تعمل اكوتي تحط شويه فارينه لوفور شيميك شويه ملح شويه قرفه كان تحبوا ما تحطوش قرفه ما تحطوش زاده في كي تعملوا لو ميلونج انتر الحليب والعظم وكل تجموا بوركوا با تحبوا تجربوا في الدار تحطوا ان بو ديكستري دو كافي في العظم تولي لا بات تولي عندها لو غو دو كافي ça peut être intéressant donc تجموا تجربوها si vous aimez علاش لا تجموا تجربوها vous pouvez معناتها faire des expériences à la maison معناتها تجموا تطلعوا حاجه باهيه ياسر. انا هذه معناتها وحدي في الدار لوش كيفاش نعمل معناتها نحط شوكولاته جاتني الفكره هذه نجحت دوك نوريها لكم. لو بانكيك نتاعنا او بيبي دو شوكولا اخضر جو في لو روتورني باش تشوفوا كيفاش معناتها ريتو الشوكولاته ما تشدش من اللوطه خاطر غطيناها مليح. دونك عندكم لي بيبي دو شوكولا لهنا je vais retourner la pâte voilà ولهنا نوصلوا للدريساج نتاعنا فينال. الوغ عندنا 3 بانكيك عندنا واحده بالبيبي دو شوكولا عندنا واحده نجموا نحطها مثلا دو شوكولا وعندنا الثالثه نجموا نحطوا لها باش نحطوا لها دو لا فريز. الوغ انتوما في الدار كان ما عندكمش معناتها فريز ولا ما عندكمش شوكولا ما تتقلقوش خاطر تنجموا فريمون تحطوها معناتها تحطوها فريمون ما تنجموا تحطوا اللي تحبوا تحطوا عسل تحطوا كونفيتور تحطوا سكر لهنا هذه القرفة الكانيل. الوغ كيف زاد القرفة كان تحبوا معناتها دو بريفيرونس تحبوا تحطوا اون بودر ولا تحطوها فريشكا معناتها تاخذوا الغابوز تاخذوا الكانيل وترابيوها على البات ما يقلقش معناتها على الفارينة. لهنا انا باش نستعملهم اون طونك ديكوراسيون دونك voilà et enfin et la dernière touche هي le sirop d'érable. donc le sirop d'érable تاخذوا مغرفه sirop d'érable les pancakes يجيو بالسيرو d'érable كان معكم sirop d'érable كيما قلت لكم تحطوا كونفيتور دو ميل اللي تحبوا عليه يجي في البانكيك يجي بنين. لو سيرو d'érable دونك لهنا tout simplement باش نبلو لو بلا لي بانكيك et voilà وتوفى حلقتنا اليوم. J'espère que ce plat vous a plu, ce dessert يجم يكون كما قلت لكم تي ديجني حتى ديني تنجموا تاكلوه في الليل سحور غوتي وقت ما تحبوا تاكلوه. نذكركم الباج نتاعنا فيسبوك صافي ما بانك يا بلادي. عندكم des questions على الغوسيت هذيا ولا d'autres recettes je suis là pour vous répondre à votre disposition. نقول لكم شهية طيبة و merci beaucoup. باي باي.